باسم الأب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. نصلي مع بعض جزء من إفصالية الجمعة. ربنا يسوع المسيح أعطى علامة العبيد الذين يخافون لكي يهربوا من وجه القوس. ربنا يسوع المسيح أعطى علامة العبيد الذين يخافون لكي يسدوا أفواه الأسود. ربنا يسوع المسيح أعطى علامة العبيد الذين يخافون لكي يطفئوا قوة النار. ربنا يسوع المسيح أعطى علامة العبيد الذين يخافون لكي يخرجوا الشياطين. ربنا يسوع المسيح أعطى علامة العبيد الذين يخافون لكي يتسلطوا على أعدائهم. ربنا يسوع المسيح أعطى علامة العبيد الذين يخافون أن يشفوا كل مرض. من أجل هذا نمجد ربنا يسوع المسيح مع أبيه الصالح والروح القدس، وهذا هو اسم الخلاص الذي لربنا يسوع المسيح وصليبه المحيي الذي صلب عليه. كلنا نصلي ان ربنا يسمع صراخنا من اجل خلاص العالم من الوباء وانقاذ الناس كلها ورجوع الناس للتوبة. نصلي المزمور 24 من باكر. إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت، لا تغزيني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي، لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزون. ليغدى الذين يصنعون الإثم باطلا، اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهديني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله. اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها ثابتة من الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهد وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيئتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب؟ يرشده في الطريق التي ارتضاها، نفسه في الخيرات تثبت ونسله يرث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يكتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني لأني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كثرت، اخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي فإنهم قد كثروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجيني، لا أغدى لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا به، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائد. الليلويا. يا سيد اسمع، يا سيد
تغفر يا سيد صغي ولا تبطئ يا سيد اسمع يا سيد اغفر يا سيد صغي ولا تبطئ بإيدين مرفوعة عليك وقلوب تصرخ إليك أرجوك ربي تجيب لا يخبى منتظريك بإيدين مرفوعة عليك وقلوب تصرخ إليك أرجوك ربي تجيب لا يخزى منتظريك يا سيد اسمع يا سيد اغفر يا سيد اصغي ولا تبطئ يا سيد اسمع يا سيد اغفر يا سيد اصغي ولا تبطئ يا إله المساكين واحكم للمظلومين وانعم لينا حتى بفتات خبز البنين يا إله المساكين احكم للمظلومين وانعم لينا حتى بفتات خبز البنين يا سيد اسمع سيد اغفر يا سيد اصغي ولا تبطئ يا سيد اسمع يا سيد اغفر يا سيد اصغي ولا تبطئ رجع لك يا إلهنا بعيون مليانة دموع البر لك وحدك ولا نخزي الوجوه رجع لك يا إلهنا بعيون مليانة دموع البر لك وحدك ولا نخزي الوجوه يا سيد اسمع يا سيد اغفر يا سيد اصغي ولا تبطئ يا سيد اسمع يا سيد اغفر يا سيد اصغي ولا تبطئ فوق كل عالي عالي يا رب الجنود الحرب لك يا إلهنا والغلبة بك يا يسوع لعالي عالي يا رب الجنود الحرب لك يا إلهنا والغلبة بك يا يسوع يا سيد اسمع يا سيد اغفر يا سيد اصغي ولا تبطئ يا سيد اسمع يا سيد اغفر يا سيد اصغي ولا تبطئ. إلهنا الطيب من كل القلب نشكرك يا رب من كل القلب نشكرك لأنك عارف طريق خلصنا ولأن كل اللي بتعمله دايما بيطلع من أجلنا من أجلنا ومن أجل خلصنا نزلت وتجسدت ومت وقمت من أجلنا ومن أجل خلصنا سبت لنا كنيسة حلوة من أجلنا ومن أجل خلصنا سبحت بضيق على العالم كله بتغير شكل العالم كله بإرادتك وحكمتك من أجلنا ومن أجل خلصنا تقبل توبتنا وتحتمل ضعفنا من أجلنا ومن أجل خلصنا تبعت لنا يا رب رسائل روحية وناس يخافوا على أبديتنا تحرك قلبنا من جوه ومن بره من أجلنا ومن أجل خلصنا نادي علينا يا رب وتفكرنا بصليبك وتعلمنا تاني رشم صليبك والاحتماء في صليبك سامحنا يا رب لأن العالم خدنا منك والدنيا غلبتنا وشدتنا وبهدلتنا وصرنا كراهة لأنفسنا ونسينا المجد والعز اللي احنا فيه بالانتساب ليك يا رب احنا ولادك في الأول وفي الآخر ولا نعرف آخر سواك رجعنا تاني ولاد الملك رجعنا تاني ولاد العز الأبدي رجعنا تاني مشغولين بقلوبنا قبل أشكالنا من بره رجعنا تاني كل كلمة تخرج من فمك غالي علينا أكلنا وشربنا رأس مالنا وكنزنا رجعنا تاني نصلي من قلبنا
ونحس بكل كلمة بنقولها. رجعنا تاني لدموع التوبة، رجعنا تاني لحرارة العبادة، رجعنا تاني للخشوع المقدس وخوف يليق بحضورك. رجعنا تاني لإيمان قوي يهز الجبال، رجعنا تاني للمحبة الأولى والأعمال الأولى. مكسوفين يا رب إن احنا نسيناك وبعدنا عنك ومحبتنا بردت واتغلبنا من شهوات كتيرة وهموم كتيرة. إلهنا الطيب، أنت لا تشاء أن يهلك فينا أحد، فلا ترفض توبتنا يا رب. نجينا، نجينا من الكبرياء المهلك، نجينا من الكرامة المضللة، نجينا يا رب من الحكمة الأرضية الغاشة، نجينا يا رب من القلب الضيق الأسود، نجينا يا رب من الغيرة المرة، نجينا من عدم المحبة اللي ضيع ناس كتيرة، نجينا من الطمع اللي ضيع واحد من تلاميذك، نجينا يا رب من المشغوليات البطالة اللي سرقت خدام حلوين منك، نجينا من كل فكر بشري يلخبط إيماننا ويسحبنا في طريق ضلمة. نجينا يا إلهنا ونجي العالم كله من الوباء والغلاء والجلاء وسيف الأعداء. نجينا يا رب لا من الموت الأرضي بل من الموت الأبدي، الموت التاني المرعب. نجينا من البعد عنك والانفصال عنك، حتى لو لقيت إرادتنا ضعيفة يا رب لا ترفضنا، شجعنا بكل الطرق، شدنا ليك شد يا رب، لأنه مش عارفين نوعدك ولا نعمل حاجة أكتر من اللي بنحاول نعملها رغم إدراكنا بالحقيقة، وشايفين يا رب النار وشايفين الأبدية قدام عينينا المصير، ومع كده الكسل بيغلبنا. سامحنا وساعدنا يا رب، سامحنا وساعدنا، ساعدنا نبدأ بدءا حسنا. اعمل معروف يا رب، خلص الموضوع بسرعة ولا تبطئ يا إلهنا، من أجل ألام شعبك، من أجل حنينهم لكنيستك، من أجل اشتياقات الملايين للتمتع بجسدك ودمك. نعترف أمامك، اقبل توبتنا يا رب، سامحنا. هندخل بيتك بأدب واحترام، هندخل بيتك بسجود وخشوع، هنحب بعض يا رب، هنسامح بعض، هنبطل نفكر في الدنيا كتير، بس ما تحرمناش من بيتك وما تحرمناش من جسدك ودمك. دي من نعمتك وسلامك على كنيستك يا رب، على ابونا البطرك وكل الاباء. بارك يا رب في كل اللي بيخدموك، وارسل فعلا قديسين لحصادك. اذكر كل المعذبين والمتالمين، المطحونين في اوجاع شديده، المجربين، المرضى، المتالمين بجروح نفسيه وجروح روحيه، الارامل والايتام، المهزومين من الشيطان. ارحم الكل يا رب، الكل، اجل امنا العذراء، بركة كل قديسيك. اسمعنا لما نقول لك بالشكر: أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا مذنبين إلينا، لا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. بالمسيح يسوع ربنا لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد، آمين.